السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ سمحوا لي غبرت عليكم لهاد المده اللي كنت مريضه بزاف. الله يشافي جميع المسلمين والمسلمات. المهم اليوم جيت بواحد الوصفه، واحد الوصفه زوينه بزاف، وكانت كتليق الكبار وكتليق الصغار. المهم غادي نبداو على بركة الله ويلا نمشيو للوصفة. هنا اخوتي هي هذه الوصفة. عندي هنا اللفت الابيض كما كتشوفوا معايا، وهذا المهم هذا اللفت الابيض راه كاين في جميع المدن، فما مشيتي كتلقايه. المهم وهذا كنديروه في الصوبه، كنديروه في كسكسو، المهم وكاين اللي كيديروا في الطاجين. المهم هنا هذا انا غادي نصايب به واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف، قلت لكم للكبار والصغار كما كتشوفوا معايا. هنا انا عندي غير جوج لفتات. المهم انا هنا خديت غير واحد الجوج وماشي كبار، على قد هكا. وكي كتشوفوا معايا دابا هاد الوصفه البنات غادي نصايبها على حسب الكحه وعلى التجربه ديالي. انا درتها وقلت نشاركها معاكم، والحمد لله تنقصت ليا ديك الكحه اللي كانت فيا، الحمد لله تنقصت ليا شويه. المهم بقاو معايا حتى اخر فيديو ان شاء الله يا ربي. دابا غادي نقشر هاد اللفت وغادي نرجع معاكم. هنا خوتي كي كتشوفوا معايا هنا نقيت هاد اللفت. المهم ديجا تغسلوه مزيان، تغسلوه في الاول صافي نشفوه نقوه. وكي كتشوفوا معايا كنقوا على هاد المهم تيبقى على هاد الشكل. المهم دابا غادي غناخد الحكاكه وغادي نحكها البنات على هاد الحكاكه الرقيقه، ماشي هاد الغليظه، غادي نحكها على هادي. المهم غادي تبقاو معايا حتى نحك هاد اللفت واني معاكم. المهم هنا اخوتي كما كتشوفوا معايا هنا حكيت اللفت ديالي، هانتوما كي كتشوفوا على الطريقه على حسب حكاكه ديك الرقيقه، ما يكونش غليظ كما كتشوفوا معايا. ودابا غادي نوجدوا السيرو الطبيعي اللي هو ديال الكحه كما كتشوفوا معايا. هنا غادي نزيد معاه غادي نزيد ليه 2 معالق ديال سنيده. المهم 2 معالق سنيده على هاد القياس، 2 معالق صغار ولا معلقه كبيره. المهم وبالنسبه لهاد الوصفه الخوت كيديروها العيالات المرضعات، العيالات الحوامل. ومهم حيت ما فيهاش شي حاجه سخونه، ما كدير حتى شي حاجه لا اضرار لا والو. وانا بنفسي كنديرها وراني حامله وكنديرها، والحمد لله نقصت مني ديك الكحه الحمد لله. واللي ما فيش يعني ما كيرضعش وما كيكونش يعني وما حاملش يعني ما فيه والو، يعني يدير واحد معلقه ديال العسل الحر اللي ما عندوش كيدير سنيده. لا حيت العسل الحر كيكون سخون بزاف كيأثر على الجنين. يعني الانسان اللي حامل الله يسهل عليه، واللي باقي الله يجيب ليه الذريه صالحه، الانسان يدير غير واحد 2 معالق ديال سنيده. انا غادي ندير واحد 2 معالق ديال سنيده دابا. هنا كي كتشوفوا معايا هي المعلقه الاولى كي كتشوفوا، غادي نزيد المعلقه الثانيه. هانتوما المعلقه الثانيه. المهم هنا درت 2 معالق ديال سنيده. المهم هنا كنحرك هاد سميتو كنحرك المهم هنا كنحرك هاد اللفت مزيان مع سنيده كي كتشوفوا معايا هانتوما. المهم كتخلوه الا بغيتو كنتو زربانين كتخلوه واحد 3 السوايع صافي وكتخدموه.
ومن احسن من احسن من احسن الا درتوه في الصباح راه كتستعملوه بالليل. درتوه بالليل تل تخلوا الوصفه، يعني في الوصفه ليله كامله بما كتطلق واحد السيرو ديال هاد ديال اللفت ديال الكحه، وراه زوين زوين بزاف. واللي عارف هاد الوصفه راه غادي يشكرني عليها، وراه الناس مجربينها وعطاتهم النتيجه. وهاد الوصفه راه ديال الناس زمان كانوا كيديروها، الناس زمان ديال بكري كانوا كيديروها، وكيديروها حتى الوليدات الصغار كيعطيوها لهم على حساب الكحه. زوين. واللفت راه فيه فوائد كثيره، اللفت فيه فيتامينات، فيه فوائد كثيره اللي ما عرفهاش راه احنا اصلا كنستغنوا على اللفت، ولكن اللفت فيه شحال من حاجه منفعه كما كتشوفوا معايا هنا غادي ناخذو، غادي نديرو في واحد البويطه، غادي نخليه، ومن بعد غادي نرجع معكم باش نوريكم السيرو الطبيعي ديال اللفت اللي هو كيليق الكحه وحتى للسعال. المهم هنا كي كتشوفوا معايا هنا درتها في هاد البويطه. المهم الانسان يديرها في شي بواطه ولا شي قرعه اللي كتكون مسدوده باش السيرو ديالنا يطلق. يعني باقي كاع نتوما باقي كاع ما خليتو سميتو هانتوما الا كنت يلا يبدا يطلق ليا كما كتشوفوا. كندير ليه بحال هكا وكيطلع ليا واحد الماء واحد السيرو، ولكن دابا باقي ما طلقش. غادي نخليه 6 سويعات، يعني 3 4 5 كما كتشوفوا هانتوما كي كيطلع هذاك الماء ديال اللفت. المهم غادي نخليه، ومن بعد غادي نوريكم كيف طلق هاد السيرو ديال اللفت، السيرو الطبيعي ديال اللفت كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نسد عليه كما كتشوفوا معايا، غنسد عليه، ومن بعد غادي نوريكم كما كتشوفوا معايا. هانتوما سديت عليه، دابا غادي نمشي نديرو في الثلاجه، ومن بعد غادي نشارك معكم كيف ولا. يلا اللي عجبتو الوصفه ما يتنساش بارطاجيها مع العائله. راه الوصفه زوينه بزاف، وبارطاجوه. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. انتم اخوتي كي كتشوفوا انتم السيرو ديالي ها هو وجد كي كتشوفوا معايا، ها هو. وهذا الماء هو اللي فيه الفائده، اللي فيه المنفعه. كما كتشوفوا كديروا بحال هكا، كتعصروا بحال هكا مزيان حتى كتعمروا ديك المعلقه بحال هكا، وكتشربوها نتوما ولا كتعطيو لوليداتكم اللي فيهم الكحه. المهم كي كتشوفوا معايا هانتوما الدرا كيطلق مزيان كي كتشوفوا، تخلوه كيطلق. ومن احسن كما قلت لكم كتخلوه تدخلوا زعما ليله كامله في الثلاجه، وكيعطيك اكثر من هاد الكميه ديال هاد السيرو ديال اللفت. وهذا راه زوين البنات، وسيرو طبيعي ومزيان للكحه كما كتشوفوا، وكتعطوه لوليداتكم وكتعطوه للناس الكبار وقت ما، يعني في الصباح في العشيه في بالنعسو، يعني هو ما فيش شي اضرار ولا وقت ما كليتوه. يلا اللي عجبته الوصفه كنتمنى يجربوها.